وده الاهلي يستحق احسن من كده، طبعا يستحق احسن من كده في كل حته. مش اللعيبه بس، في كل مكان. كلامك طالع في كل مكان، في كل مكان عايز احسن حاجه، في كل مكان عايز احسن حاجه. اتنين، يعني انا برضو انا لعيبه رجاله طول عمري وجدعان طول عمري. يعني انا عايز نوعيه احمد عبد الباقي وحمد الصدقي وماهر همام ووائل جمعه واحمد السيد والناس اللي بتاكل النجيله من عينيها تاكلها. ما كانوش احسن حاجه في الكوره لكن هم كده الرجاله بتاعتهم. انا عايز ده، الرجوله فيهم، انا عايز ده. انا مش عايز كل شويه حد يجي يكلمني اصل انا عايز اجدد، اصل انا عايز امدد، اصل انا عايز اتساوي، اصل ده اللي بيطلع. وفي الاخر يقول لك حق ايه كسر حقك. انت عايز ايه؟ انت في الاول والاخر في عقود موجوده. اللي يمشي يمشي واللي يقعد يقعد واللي يروح يروح لكن حرقه الدم ان انت تبقى فيها كل 3 ايام دي 4 ايام بالشكل ده، لا. هنجيب صحه منين؟ ده انت يعني انت بتتكلم في ايه؟ ما انت في الاول والاخر الاهلي في الاول والاخر ممكن نرجع، لكن وممكن اتغلب. ممكن اتغلب بس الاقي شخصيتي. اقول دي كوره، في الاول والاخر دي كوره. لكن افقد الشخصيه بتاعتي، افقد الهويه، يا راجل ده الاهلي مع كل حاجه بيطلع. يعني وانا كسبان اطلع بالثقه والاستمتاع والكوره الحلوه وتمام. او خسران بيبقى ليا ردة فعل، بيبقى عندي ردة فعل. انا مش موجوده دلوقتي. انا مش عايز احسن حاجه، انا عايز اجدع ناس. انا مش عايز احسن حاجه، عايز احسن حاجه، انا عايز اجدع ناس. صدق حلو.